عليكم بنات. شوفوا أول شي كيف الجو حلو هالأيام، جونا ولا غلطة. المهم أنا وربيعاتي نبغى نطلع طلع على البحر، وكل مرة نأجل، يا إما هم يأجلوا يا إما أنا أأجل أكون مشغولة. وأخيرا إجا اليوم المنتظر، رايحين نشتري أغراض حق الطلعة، ناقصتنا شوية أغراض. زين بنروح على هذا المحل نشتري منه أغراض، يعني السلة وشي عشان نحط الأكلات اللي نبي نحط. احنا الحين في ثاني يوم، رحنا نشتري العصاير والفواكه عشان تكون فريش. انزين راح اسوي في البيت الوافل والبانكيك. اما اشياء الثانية راح نشتري خفايف، وراح نشتري كيك بعد، خاطرنا كيك. انزين ما راح نكثر الاشياء. فكرة اليوم كان مرة زحمة السوق. انزين يعني ما في مكان تحطي رجلك. المهم خلصنا الأغراض، الحين خلاص احنا جاهزين ننتظر يوم المنتظر اللي هو باكر. أتمنى تستمتعون بالفيديو، وإذا عجبكم أي شيء منه لا تنسون تحطون لايك وتشتركون بالقناة.